السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إن شاء الله تكونوا كامل خير وبصحة وعافية. دونك رجعنا لليوتيوب بعد سنة طويلة لليوتيوب درنا فيديو جديد راح نديروا عليه رياكشن. تحية لك يا باري. بس كام خلينا نشوفوا الفيديو هذا. السلام عليكم باريتي. اسكت يا كلب. جورج بوش اسكت يا كلب. السحبة يا السحبة. داري والله العظيم داري، بس عندي ظروف بنتكلم عنها في نهاية المقطع إن شاء الله. أول شيء رمضان مبارك وكل عام وأنتم بألف خير. ما أدري كيف بسوي المقطع هذا، لأني لو قلت أقل كلمة غلط بوم اليوتيوب بيحذف أبو أمريكا تفجر كوبي رايت. تذهب ديركت الشات. بصار ما أقدر أخذ راحتي زي زمان. بس تخيل تتزوج في يوم من الأيام وربك يرزقك بمولود زعب تسميه جعفر، تقضي كل حياتك وانت تشتغل عشان تأكل وتشرب وتدرس جعفوري، وحلمك تشوفه قائد في الجيش ولا دكتور ولا مهندس. بس فجأة في يوم من الأيام تلقى جعفوري لابس فستان وزنوبة سندريلا ويقول لك هي بابا. هيل نو. هيل ده اللي بنشوفه اليوم للأسف. مقطع حزين جدا وما سويته إلا للتوعية والتثقيف. أوكي يا يوتيوب بارك الله فيكم، إلا العلامة الصفراء تمام. الله يلا خلونا ندخل في المقطع يا أخوان. It's what every father dreams of for his little boy. To grow up happy and healthy, find his high school sweetheart, go to prom, fall in love, graduate, make plans to raise a family behind a white picket fence. Those were Gary's hopes for his son Zach, and they seem to be coming true. Zach tied the knot with his first love Becky, joined the Air Force, and became a military police officer. واو كان في الجيش من جد. والله توي أشوف المقطع لأول مرة معاكم، ما كنت أدري إنه من جد دخل الجيش، وشكله شكل واحد اسمه جعفر. كيف كان في الجيش عاوز تحول لامرأة؟ من جد زعب وحالته حالة، بس تقدر تعرف انه رجال من اول نظرة، باين انه شخص يعتمد عليه. بس ده كله طلع كليك بيت في النهاية، عشان كذا لا نحكم على الغلاف من الكتاب. Gary says his only son made a confession that shook him to the core. This military cop confessed, and I quote, I want to become a woman. لك شو؟ في حاجة من الحاجات اللي مستحيل تسمعها قبل سنوات، ذا السي دي دوب طالع. رجال بالطول وعرضه في الجيش يجي يقول ابغى اصير امرأة. بنت بيضة تقول انا سودة، بنت سودة تقول انا بيضة. رجال يحس انه كلب من جد. خال عمره 20 يقول انه ابيض 30، مع انه ذا باين كان يطقطق. بس ذا اللي يصير لما الشخص شخصيته تكون ضعيفة وما عنده حاجة يؤمن فيها ولا قضية يحارب فيها ولا أهل يمشوه صح ولا مجتمع صح حوله، بيخترع قضية من كيسه. عارفين كيف؟ الحاجة اللي نشوفها اليوم، مع إنه في ملايين في الغرب خاصة أمريكان ضده، في أمريكان كثير ضد الشيء ده، بس في نفس الوقت في ناس مرة كثير صاروا يشوفوه شيء عادي، وأغلبهم اليساريين ونصهم مراهقين، لدرجة حتى الأطفال اللي عقولهم لسه ما اكتملت صاروا يخيروهم في أولى ابتدائي. في أولى ابتدائي يسألوا الطفل إذا يبغى يصير بنت ولا يحس إنه بنت، وإذا الطفل قال إيوه على طول يبدأوا يطعنوه ب20,000 إبرة عشان يحاولوا يغيروا ويغيروا معه ديم مان. شيت. ليش النقز الزعبالي ما يطيحوش بعض؟ شوف المقطع دركا وجايب 1,000,000 مشاهدة صاحبي. معداته، وإذا أهل الطفل رفضوا بيسحبوا الطفل منهم. شفت وثائق عن الشيء ده وانجلط من اللي قاعدين يسووه في الأطفال، بوريكم ذا كله في الطريق. هذه اللي من جد أقدر أسميها مؤامرة. الحاجة الوحيدة اللي المفروض نخير الأطفال والكبار فيها هي إنهم يلعبوا اللعب. Gary, this hurts you. Yes, sir. What do you say to yourself about this? I failed. You feel like you let him down. Definitely. And he's not technically your son. You're actually his uncle, but you've raised him since he was 2 days old. So he's your son as far as you're concerned. You're his father as far as he's concerned. Yes, sir. What are you saying to yourself? I just feel like I lost him.
like he's gone. How did you find out about this? My wife told me Zach had called. طالعوا في البني آدم علامات تعبير المشمئزة في وجهه. And said he wanted to be a girl. And I lost my mind. والله ردة فعله تحزن قسم بالله. شوفوا رياكشن المرأة الطبيعية ذي، حتى هي مصدومة لأنه دخل في فريقهم واحد كان في الجيش، ما كان بنت في أي يوم في حياته، ما مر بمشاكل البنات في أي يوم في حياته، ما قد حمل 9 شهور، ما قد سوى أي شيء، بس فجأة صار ينتظر نفس المعاملة ونفس الحقوق اللي عند المرأة لأنه المجتمع راضي بالشيء ده. هو متوقع انه بعد كذا بيستخدم حماماتهم وانتم بكرامة، يشارك في مسابقاتهم، يدخل الاولمبياد، يجلد اي بنت قدامه، يفوز بكل شيء، واذا اي احد تكلم بيقعد يصيح ويقول عنصرية، يرفع هاشتاج في تويتر. الشيء ذا لو استمر حبة حبة بيصير اجباري، وهو بدأ يصير شبه اجباري على الاطفال اصلا. اذا الطفل زل لسانه وقال، وما يحتاج يكمل الجملة، الطفل اذا بس قال احس اني بنت، على طول يشيلوه يودوه مستشفى، يسووا له كل انواع العمليات في نفس اليوم، واذا الاهل رفضوا بيسحبوا ولدهم ولا ينسجنوا. ويمكن تحسبونها بالغ لما اقول ينسجنوا، بس ده بدون اي مبالغه. في اب في كندا انسجن بس لانه رفضوا انه طفلته تتحول لولد. لا ولا خص من ذا كله، واحد من الاسباب اللي سجنوه فيها انه سمى بنته بنت، سمى بنته بنت. المحكمه قالت له ايه، ايش ما قلت ايه، المفروض تسميها ولد. صح انها كانت بنت قبل يومين، بس الحين صارت ولد، لو سميتها بنت بتنسجن. قام اتصل على بنته وسماها بنتي، بوم سجنوه 6 شهور كاملة. 6 شهور بس لانه سمى بنته بنتي. اختلال اكثر من كذا ما بتشوف ولا بيمر عليك ابدا. I yelled at him, asked him why would ever want to become a girl, because I raised him as a man. Take me through the moment this was said to you, the moment that it hit you. What did you say to yourself? What was the first thing that went through your mind? What happened? What happened to him? Did you make any effort to understand it? No, sir. Why not? شايفين دكتور فيل ايش قاعد يسوي؟ هو ما جاب ابا الولد ذا عشان يفهمه، لا، جابه عشان يحاول يقنعه حبة حبة انه الشيء ذا ما هو غلط. قاعد يقول ما حاولت تفهم ليش تحول، لانه في النهاية الدكتور فيل مجرد جندي صغير في الاعلام الغربي اللي يحاول يخلي الشيء ذا عادي. ودكتور فيل ذا ما هو دكتور اصلا، ما عنده شهادة، نصاب كبير، سمى نفسه دكتور ومشيها على الشعب. زي خوي المصري يسمي اي واحد ما يعرفه باش مهندس، واحد ما عنده شهادة امي ما يعرف يقرأ باش مهندس، واحد لسه يحسب ابو ظبي رجال باش مهندس، لاعب يلعب في نادي هابط في الدرجة الثانية باش مهندس، واحد لسه باش مهندس. دكتور فيل زي كذا يمكن مرة سموه دكتور وصدق انه الدكتور ولعب الدور، بس من جد ما عنده هرجة. Let's hear why Zach says he could no longer hide what he calls his authentic self. Take a look. Cross-dressing is something that I've done all my life. It started around the age of 7. I remember I put on a dress and heels and it felt amazing. شايفين خطوات الشيطان اللي اقول لكم عنها من سنين؟ اذكر سويت مقطع قبل سنين ولقيت طفل يلبس ملابس بنات، المقطع ذاك انحذف من زمان. المهم قلت انه الطفل اللي يلبس ملابس بنات واهله شايفين الشيء ده عادي بيندموا اشد الندم بعدين. ما في شيء اسمه ذا طفل صغير خليه يسوي اللي يبغاه يا شيخ، لبس كعب ها مرة يضحك، شوفوا لابس فستان ها نكتة القرن. كل شيء يصير في حياة الطفل بيأثر عليه ويكبر معاه. إذا الأب المسكين ذا في ذاك الوقت قدر يتدارك الموضوع من بدري، احتمال كبير إنه ما كان بيشوف ولد وصل للحالة دي. إذا كان أول ما يشوفه يلبس كعب يقول له إيه إيش بو ما قلت إيه، وإذا الطفل كمل يلبس الكعب يطلع السلاح السري اللي إذا قلت اسم المقطع بينحذف، بس يبدأ بحرف الخيزران. برضو في احتمال انه يأسس ولده صح وكل شيء، وفي النهاية يجوا اصحابه يخربوا كل شيء بنوه، بس ده احتمال صغير مع انه موجود ويصير كثير، لانه الشخص اللي يتأسس صح بيختار نوعية اصحاب زيه في الغالب، صعب يتأثر بالحاجات دي. I remember feeling liberated and girly when I dressed in women's clothes. I didn't realize I was transgender when I first got married. I wasn't. ومتزوج كمان. اوكي المقطع طوله 40 دقيقة وما ابغى اقرفكم بالباقي صراحة، فخلونا ندخل في الزبدة. حتى يتقز كمان منه.
شوف نظرات التقزز منه صح. دام شوف العزارات قدواش صح. باين عليه يلعب فوتبول هذا صح. Thank you for being here. الله يعين ابوه والله العظيم. قال الرجال ذا شيء ما حد بيعرفه الا اللي يمر فيه. ربى ولده من يوم ما كان طفل، وداه الملاهي، وصله الاول يوم في المدرسه، صرف عليه طول حياته، وبعد ذا كله يجي ولده يسوي فيه كذا. هذا اخس انواع العقوق. ذا ما صار عقوق بعد كذا، ذا صار عقيق. Appreciate it. Tell me what you're thinking and feeling right now, Gary. I'm hurt bad. Really bad. What do you have to say? Why? I just want you to know that you didn't do anything wrong. عشان تعرف الاختلال العقلي في الكائن ذا قديش. شوفوا كيف حالة أبوه وشوفوا نظرات الكائن ذا. ما عنده ذرة اهتمام، ما يهتم، جاحد. ومهما حاول يسوي، مهما حاول يفعل، ملامح جعفر واضحة والله العظيم. البرتقاز لو غطيته ببطانية بيبان انه برتقاز من فوق البطانية، فاهم كيف؟ الزعابة ما لها حل الا الفلوس طبعا. لو انت ازعب خلق الله ومعك فلوس بتصير من اجمل رجال الارض تلقائيا في نظر الناس. هذا الواقع. لا بس لا نطلع من الموضوع. جسمه مبني كانه مدافع في ريال مدريد، ظهره ظهر راموس. كيف اقنع نفسه انه بنت ذي ما ادري صراحة. صار يشبه فرعون. What do you want from me? I just want you to understand that this has nothing to do with how you raised me or anything like that, and I just want you to be okay with. I just want you to be okay with me being transgender. على كيف امك. He dressed up like a girl. I thought it was funny at first. No, I certainly don't. واو، شايفين كيف الأب حاس بالذنب لأنه شاف ولده يلبس ملابس بنات وحسبها شيء يضحك وهو صغير. زيه زي ناس كثير ما كان يتوقع إنه الشيء ذا ممكن يكون بداية مشكلة كبيرة قد كذا. عشان كذا إذا تشوف ولد صغير يلبس ملابس بنات، علمه إن الشيء ذا غلط من بدري. لا تخلي أي طفل ولا طفلة يسوي شيء ما هو على الفطرة، لأنه الطفولة أهم مرحلة في حياة الإنسان، هي اللي تحدد تصرفاته وتوجهاته في الغالب. إذا تشوف طفل يعذب حيوانات وما وقفته عند حده بيكبر ويصير قاتل متسلسل. دي صارت كثير. عشان كذا كل واحد يربي الأطفال اللي عنده صح. حتى إذا أنت أخ ولا ولد عم ولا قريب ولا أي شيء، برضو تكون عندك مسؤولية تصحح الغلط إذا شفته. عشان كذا لازم يكون عندك أقل شيء 20 خيزرة. شيت. اوكي وصلنا لنهاية الحلقة. ما تنسوش لايك واشتراك في القناة وتعطونا رايكم في الكومنتات and see you next time.